التوقف ممنوع. من عند العلامة، نعم الجواب 1، لا الجواب 2. على طول 400 متر، نعم الجواب 3، لا الجواب 4. الجواب الصحيح هو 2 4. عندي علامة ديال ممنوع التوقف، وعلامات المنع هي علامات وضعية، أي من عندها كيبدا المنع، ولكن دخلت عليها اللافتة الصغرى للبعد، واللافتة الصغرى للبعد كيف ما كتقول القاعدة كتغير القواعد ديال العلامات العمودية وكترد العلامات الوضعية متقدمة. إذا ما بقاش منع التوقف غادي يبدا من عند العلامة، من بعد 400 متر عاد غادي يبدا منع التوقف، وماشي على طول 400 متر، لأن هذه اللافتة الصغرى للبعد ماشي للامتداد. للامتداد كيكونوا فيها الأسهم مع الجناب. إذا الجواب الصحيح هو 2 4.